الرحمن الرحيم. نواصل بإذن الله. نبدأ بكتاب الطهارة. تفضل الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب هو من المصادر السيالة، أي التي توجد شيئا فشيئا. يقال كتبت كتابا وكتبا وكتابة، وسمي المكتوب به مجازا، ومعناه لغة الجمع من تكتب بنو فلان إذا اجتمعوا، ومنه قيل لجماعة الخيل كتيبة إذا اجتمعت، والكتابة بالقلم لاجتماع الكلمات والحروف. والمراد به هنا المكتوب، أي هذا مكتوب جامع لمسائل الطهارة مما يجبها ويتطهر به ونحو ذلك. طيب، قال كتاب هو من المصادر السيالة. المصادر السيالة هذا النوع الذي ذكره المصنف هو أحد نوعي المصادر، والنوع الآخر يسمى المصادر غير السيالة والمصادر الجامدة التي توجد دفعة واحدة. قالوا كالضرب يوجد دفعة واحدة، بخلاف الكتابة فهي توجد على دفعات، توجد شيئا فشيئا كما ذكر المصنف. تفضل. بدأ بها لأنها مفتاح الصلاة التي هي آكد أركان الإسلام بعد الشهادتين، ومعناها لغة النظافة والنزاهة عن الأقذار، مصدر طهر يطهر بضم الهاء فيهما. وأما طهر بفتح الهاء فمصدره طهرا كحكم حكما. ويقولون ما كان بالضم مثل طهور وسحور فهو الفعل، وما كان بالفتح ما كان بالضم مثل طهور وسحور فهو في الفعل، وما كان بالفتح فهو الآلة التي يتطهر منها، طهور وسحور. الطهور يعني ما يتطهر به، والسحور ما يتسحر به. وأما الطهور والسحور فهو فعل الطهور وفعل السحور. وفي الاصطلاح ما ذكره بقوله: وهي ارتفاع الحدث، أي زوال الوصف القائم بالبدن المانع من الصلاة ونحوها. طبعا يقولون الحدث يطلق على ثلاثة: يطلق على الخارج، وعلى ذات الخروج، وعلى المعنى القائم بالمحدث. الحدث يطلق على الخارج الذي يخرج من الإنسان، وعلى ذات الخروج نفسه، وعلى المعنى القائم بالإنسان. المعنى القائم يعني يقال إنسان محدث لا يجوز له أن يصلي، لا يجوز له أن يقرأ القرآن، لا يجوز له أن يطوف. هذا المعنى هو معنى حكمي وليس شيء محسوس، وليس شيئا محسوسا. لو كنت في مكان وهناك ممن هم جالسين معك محدثون ومتطهرون لا تستطيع أن تميز بينهم بشيء محسوس، إنما هو وصف حكمي. نعم. وما في معناه، أي معنى ارتفاع الحدث، كالحاصل بغسل الميت والوضوء والغسل المستحبين، وما زاد على المرة الأولى في الوضوء ونحوه، وغسل يدي القائم من نوم الليل ونحو ذلك، أو بالتيمم عن وضوء أو غسل. وزوال الخبث، أي النجاسة أو حكمها بالاستجمار أو بالتيمم في الجملة على ما يأتي في بابه. نعم، لأنه على قواعد المذهب أنه يجوز التيمم للنجاسة في حال من الأحوال وليس مطلقا، سيأتي بيانه عند الكلام عليها بإذن الله. ويقولون هو عبر هنا بالزوال، قال وزوال الخبث، قال هناك ارتفاع الحدث، فهو يحتاج إلى نية وفعل من الإنسان. وأما الزوال فهو لا يحتاج إلى نية ولا يحتاج إلى فعل إذا كان بالماء. فلو فرضنا أن شخصا رشك بماء وزالت النجاسة بهذا الرش فقد حصل المطلوب. ولذلك وإن كان المذهب يشترطون في زوال النجاسة أن تكون بالماء فقط، فهم لا يجيزون إزالة النجاسة بغير الماء، وسيأتي الحديث عنه بإذن الله. النجاسة الأولى قوله وزوال الخبث، أي النجاسة حقيقة، والثاني النجاسة حكما اللي هو حكم النجاسة. طبعا النجاسة حقيقة إذا كانت مشاهدة لها جرم، وحكم النجاسة إذا زالت ولكن حكمها باقي، مثل الاستجمار ونحوه، فهو يزيل النجاسة ولكن يبقى شيء منها. ولذلك قال هنا بالاستجمار أو بالتيمم في الجملة. ولذلك على مقتضى قواعد المذهب أن الاستجمار والتيمم مبيحان ولا رافعان؟ مبيحان وليس برافعين. نعم.
أو حكمها بالاستجمار أو بالتيمم في الجملة على ما يأتي في بابه. فالطهارة ما ينشأ عن التطهير وربما أطلقت على الفعل كالوضوء والغسل. المياه باعتبار ما تتنوع إليه في الشرع ثلاثة: أحدها طهور أي مطهر، قال ثعلب: طهور بفتح الطاء، الطاهر في ذاته المطهر لغيره، انتهى. طبعا قبل هذا يفرقون بين الحدث والنجس، طهارة الحدث وطهارة النجس، فيقولون طهارة الحدث ذكرنا قبل قليل يشترط لها النية، وطهارة الخبث لا يشترط لها النية. الفرق الثاني أن طهارة الحدث لا تسقط مطلقا، لا عمدا ولا سهوا ولا جهلا. فلو أن إنسانا صلى ثم تذكر بعد الصلاة أنه صلى على غير طهارة لوجب عليه إعادة الصلاة، بخلاف إزالة النجاسة فهي تسقط سهوا ونسيانا وجهلا، تسقط سهوا وجهلا. نعم. قال تعالى: وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به، لا يرفع الحدث طبعا غيره. قال المياه باعتبار ما تتنوع إليه في الشرع ثلاثة. ما هو دليل هذا التقسيم؟ نعم، دليلهم أولا استدلوا بالكتاب وبالاستقراء. فأما الكتاب فقول الله عز وجل ذكر المصنف: وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به وأنزلنا من السماء ماء طهورا. ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. فأثبت هذه الأنواع. وقالوا الاستقراء، ووجه الاستقراء هنا أن الماء إما أن يجوز التطهر به أو لا يجوز، فإذا جاز التطهر به فهو القسم الأول الطهور، وإذا لم يجوز التطهر به فإما أن يجوز أن يشرب، يجوز شربه أو لا يجوز، فإن جاز شربه فهو القسم الثاني الطاهر، مثل الماء، مثل العصير والشاي والقهوة وغيرها. وإذا لم يجوز شربه فهو النجس. فهذا وجه الاستقراء. لا يرفع الحدث غيره. والحدث ليس نجاسة، بل معنى يقوم بالبدن يمنع الصلاة ونحوها، والطاهر ضد المحدث والنجس. نعم. طبعا الحدث ذكر المعنى الذي ذكرناه قبل قليل، هو أن الحدث معنى وصف حكمي يقوم بالبدن يمنع الصلاة ونحو مما يشترط له الطهارة. هذا يعرفون الحدث. بماذا يعرفون النجاسة؟ وسيأتي ذكرها إن شاء الله. يقولون: هي كل عين يحرم تناولها مع إمكانه، لا لحرمتها ولا لاستقدارها ولا لضررها في عقل أو بدن. هذا تعريف النجاسة المعتمد يعني في المذهب، وبعضهم يعرفه بأخصر من هذا. فالنجاسة كل عين يحرم تناولها مع إمكانه، يعني أنه يمكن أن تتناول حسا، مثل الحجر يستطيع الإنسان تناوله لكن لا يقدر على ذلك من جهة الحس، بخلاف النجاسة ممكن تناولها ولكنها يمنع، لا لحرمتها احترازا مما يحرم تناوله لحرمته كالصيد في الإحرام والحرم، ولا يقال أنه نجس، ولا لاستقدارها فيخرج ما حرم لاستقداره كالبزاق والمخاط ونحوه، ولا لضررها في عقل أو بدن فيخرج ما حرم لضرره العقلي كالخمر أو لضرره بالبدن كالسم. فهذا تعريف النجاسة وبيان شرح مفرداتها. ولا يزيل النجس الطارئ على محل طاهر، فهو النجاسة الحكمية غيره، أي غير الماء الطاهر، أي غير الماء الطهور. طبعا عبارة الزاد ولا يزيل، العبارة الزاد لا يرفع الحدث ولا يزيل النجس الطارئ غيره. يريد أن يقول الماء الطهور لا يرفع الحدث ولا يزيل النجس الطارئ غيره. ثم جاء البهوتي رحمه الله فأراد أن يبين معنى النجس الطارئ. يريد أن يقول النجاسة تنقسم إلى قسمين: نجاسة ذاتية حقيقية أصلية، ونجاسة حكمية. فالنجاسة الذاتية مثل نجاسة الكلب أكرمكم الله، فنجاسة الكلب نجاسة ذاتية حقيقية أصلية. والقسم الثاني النجاسة الحكمية التي تطرأ على محل طاهر، قد تطرأ على البدن وقد تطرأ على الثوب وقد تطرأ على المكان البقعة، فهذه تسمى نجاسة طارئة. فهذا معنى قوله أو معنى قوله ولا يزيل النجس الطارئ على محل طاهر، فهو النجاسة الحكمية
ليبين أن هناك نجاسة أخرى أو قسما آخر وهو النجاسة الذاتية الأصلية. ولا يزيل النجس الطارئ على محل طاهر، فهو النجاسة الحكمية غيره أي غير الماء الطهور. والتيمم مبيح لا رافع، وكذا الاستجمار. نعم، وأشرنا إليه قبل قليل أن التيمم والاستجمار على المذهب مبيح لا رافع. نعم، في المذهب رواية أخرى مختارة عند جمع من المحققين في المذهب كابن تيمية وغيرهم أن الاستجمار والتيمم رافعان للحدث وليس بمبيحين. وسيترتب على هذه الجملة عدد من الفروع والآثار تذكر بتفصيل أوسع في باب التيمم. تفضل. وهو أي الطهور الباقي على خلقته أي صفته التي خلق عليها، إما حقيقة بأن يبقى على ما وجد عليه من برودة أو حرارة أو ملوحة ونحوها، أو حكما كالمتغير بمكث أو طحلب ونحوه مما يأتي ذكره. فإن تغير بغير ممازج. طيب، هو هنا بعد أن ذكر التقسيم قسم الماء إلى 3 أقسام، بدأ بذكر القسم الأول الطهور، وبدأ ببيان حكمه ثم عرفه، فبين حكمه بقوله لا يرفع الحدث ولا يزيل النجس الطارئ غيره، ثم عرفه بقوله وهو الباقي على خلقته. ولذلك يقال الماء ينقسم إلى 3 أقسام: ماء مطلق، وماء مقيد، وما يخرج عن مسمى الماء. فالماء المطلق غالب المياه، مياه الآبار والعيون والبحار، ماء مطلق. والماء المقيد ما أضيف إلى قيد، يقال ماء الورد مثلا، فهذا ماء مقيد. وما خرج عن مسمى الماء مثل الشاي، العصير، أصله ماء وأضيف إليه مادة أخرى أخرجته عن مسماه، فالماء إما أن يكون مطلقا، وإما أن يكون مقيدا، وإما خارجا عن المسمى. وقال هنا هو أي الطهور الباقي على خلقته أي صفته التي خلق عليها، إما حقيقة يعني بقي على صفته على وجه الحقيقة بأن يبقى على ما وجد عليه من برودة أو حرارة أو ملوحة. برودة مثل ماء المطر والثلج، والحرارة العيون بعضها تأتي حارة، والملوحة البحار. أو حكما كالمتغير بمكث أو طحلب ونحوه. سيبدأ المصنف الآن في الكلام على ما نسميه الطوارئ التي تطرأ على الماء. ذكرنا الماء أنه 3 أقسام: إما طهور أو طاهر أو نجس، وباعتبار آخر باعتبار الإطلاق والتقييد إما مطلق وإما مقيد وإما خارج عن مسمى الماء. الآن هناك طوارئ تطرأ على الماء. هذه الطوارئ غالب المسائل التي ترد في كتاب المياه أو في باب المياه هي تعود إلى هذه الطوارئ. هذه الطوارئ إما التغير أو الاستعمال أو التسخين أو المخالطة أو الخلوة. إما التغير أو الاستعمال أو التسخين أو المخالطة أو الخلوة. فإذا ضبطت هذه الطوارئ فغالب الفروع التي تذكر تستطيع أن تعيدها إلى هذه الطوارئ، ثم تنظر هل هي تخرج الماء عن كونه من القسم الأول الماء الطهور أم لا تخرجه. فبعض هذه الطوارئ مثل الماء المستعمل يخرجه عن كونه طهور إلى كونه طاهر، وبعضها إذا خلطه نجس أخرجه عن كونه طهور إلى كونه نجس. والخلوة الذي تخلو به المرأة سيرد ذكره يؤثر على الماء. والتسخين، التسخين الماء يسخن إما بنجس وإما بطاهر وإما بمغصوب وإما بالشمس، وهذه لها أثرها في الحكم. التغير إما أن يكون بممازج أو بغير ممازج. التغير قد يكون بالمكث، قد يكون بالمجاورة، فهذه كلها أنواع وأفراد ترجع إلى هذه الطوارئ. فالطوارئ التي تطرأ على الماء إما التغير أو الاستعمال أو التسخين أو الخلوة أو المخالطة. تفضل. فإن تغير بغير ممازج أي مخالط كقطع كافور وعود قمري ودهن طاهر على اختلاف أنواعه. قال في الشرح: وفي معناه ما تغير بالقطران والزفت والشمع، لأن فيه دهنية يتغير بها الماء.
أو بملح مائي لا معدني فيسلبه الطهورية، أو سخن بنجس كره مطلقا إن لم يحتج إليه، سواء ظن وصولها إليه أو كان الحائل حصينا أو لا، ولو بعد أن يبرد، لأنه لا يسلم غالبا من صعود أجزاء لطيفة إليه. نعم. تجد هنا أن هناك إشارة من المصنف إلى طارئين من الطوارئ التي ذكرناها، التغير والتسخين. ثم التغير هنا قال إن تغير بغير ممازج، هذا النوع الأول من التغير، أن يكون بغير ممازج يعني لا يخالطه، كقطع كافور وعود قماري، وهذه بلدة في الهند اسمها قماري نسب هذا العود إليها، ودهن على اختلاف أنواعه. قال في الشرح، ايش المقصود بالشرح هنا؟ الشرح الكبير لابن قدامة عبد الرحمن بن قدامة المقدسي رحمه الله. قال وفي معناه ما تغير بالقطران والزفت والشمع، لأن فيه دهنية يتغير بها الماء. ثم قال أو بملح مائي، يعني هذا تغير أيضا، نوع من أنواع التغير، لا معدني فيسلبه الطهورية. وش الفرق بين الملح المائي والمعدني؟ الماء يصل الماء، المصدر، أي نعم، المائي مصدره البحر، والمعدني مصدره الجبال والهضاب. فالمائي قالوا مدام أصله الماء فلا يضر، بخلاف المعدني. ثم قال أو سخن بنجس كره مطلقا. كره مطلقا، ماذا نستفيد من لفظة مطلقا هنا؟ أي نعم، يعني في سائر الأحوال، في سائر الأحوال احتيج إليه أم لم يحتج إليه، إلا أنه هنا قال إن لم يحتج إليه، فذكر القيد هنا، لأن ذكرنا قبل قليل، تذكرون ضابط الكراهة أنها تزول عند وجود الحاجة، فأراد المصنف التنبيه إلى مثل هذا، قال إن لم يحتج إليه. ثم قال سواء ظن وصولها إليه أو كان الحائل حصينا أو لا، وهذا يرجع إلى لفظة مطلقا، يعني سواء ظن أنها تصل أو لا تصل فهي تكره، سواء كان الحائل حصينا أو غير حصين فهي مكروهة. قال ولو بعد أن يبرد. علل المصنف للحكم هنا، قال لأنه لا يسلم غالبا من صعود أجزاء لطيفة إليه، يعني يقول قد يصعد من أثر التسخين أجزاء بسبب التسخين بالنجاسة إلى هذا الماء. وعللوا بتعليل آخر اللي هو كراهة مباشرة النجاسة باستعمالها في الوقود، فقالوا أن عندما تقوم بإيقاد الماء بالنجاسة فأنت تستعمل إيش؟ النجاسة، فتستعمل النجاسة، فهذا يكره أيضا استعمال النجاسة. تفضل. وكذا ما سخن بمغصوب، وماء بئر بمقبرة، وبقلها وشوكها، واستعمال ماء زمزم في إزالة خبث لا وضوء وغسل. ماء، قال وكذا أي يكره ما سخن بمغصوب. إيش المقصود؟ المغصوب هنا إيش هو؟ الماء ولا الوقود؟ الوقود، المقصود الوقود مغصوب، لأنه ناتج من فعل محرم فكره. وماء بئر بمقبرة، وهذا من نوع اللي ذكرناه اللي هو المجاورة. إحنا ذكرنا من الطوارئ إيش؟ التغير والتسخين والاستعمال والمخالطة والخلوة والمجاورة. المجاورة هذا طارئ سادس. قال لأنه ربما وصل إلى الماء شيء من صديد الموتى ونحوه، وبقلها وشوكها، بقل المقبرة وشوك المقبرة. قالوا لأنه قد تصل إليه النجاسة ويتغذى عليها. ثم قال واستعمال ماء زمزم في إزالة خبث، وهذا في الطارئ المتعلق بالاستعمال. يعني نحن الآن في كلامنا ذكرنا طارئ التغير والتسخين والمجاورة والاستعمال. والدليل على المنع، على منع استعمال ماء زمزم في إزالة الخبث، شو الدليل؟ أيوة أحسنت. قالوا لأنه جاء في الحديث قول النبي صلى الله عليه وسلم بأنها طعام طعم، وما دام الطعام فالطعام لا يجوز إيش؟ استعماله. نعم، ولا تزال به النجاسة. ثم استثنى قال لا وضوء وغسل. فأما الوضوء والغسل بماء زمزم فيجوز،
لأن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ من ماء زمزم. وذهب بعضهم، وهي رواية عن الإمام أحمد، أنه يجوز استعمال ماء زمزم في رفع الحدث وإزالة الخبث مطلقا دون تفريق، لأن الآن المصنف فرق في استعمال ماء زمزم بين رفع الحدث وإزالة النجس أو الخبث، فقال يجوز استعمالها في رفع الحدث اللي هو الوضوء والغسل، ومنع استعمالها في إزالة النجاسة استدلالا بحديث أنها طعام وطعم، فما دامت من الأطعمة فلا يجوز إزالة النجاسة بالطعام. فالرواية الثانية عن الإمام أحمد أنه يجوز استعمالها مطلقا، قالوا لأن بركتها معنوية وليست حسية، ومعنى كونها طعام وطعم أي أنها تقوم مقام الطعام، لا أنها بذاتها طعام، أي أنها تقوم مقام الطعام وليست بذاتها طعاما. وهذه الرواية اختارها جمع من محقق المذهب. تفضل. لا، ما يسلبها الطهورية، لا يزال الآن هذا في الماء كله الطهور، الكلام الآن في الماء كله لا يزال طهورا، ولكن تعرفون الماء الطهور إما أن يباح استعماله، وإما أن يكره استعماله، وإما أن يحرم استعماله. فيباح استعماله هو الأصل، ويكره استعماله ذكر هنا منها أنواع كالتغير بغير ممازج والمسخن بالنجس ونحوه، وما يحرم استعماله كالماء الطهور المغصوب. ومسألة أخرى ما هي مذكورة هنا في الروض، وهي مذكورة في مثل الأخصر مثلا، هذه يقول لك من الإضافات أحيانا تجد في المتن المختصر ما ليس في المطول. أيوة، قالوا آبار أو غير بئر الناقة. نعم، فيحرم الطهور من غير بئر الناقة من قرى ثمود. تعرفون ثمود فيها بئر الناقة، وهناك آبار أخرى. وقد جاء في حديث ابن عمر لما جاء الصحابة ودخلوا إلى قرى ثمود عجنوا العجين من مياه الآبار، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يريقوا هذا الماء وأن يطرحوا العجين ويتركوه ويلقوه، وأمرهم أن يستقوا من بئر الناقة اللي هي بئر ناقة صالح عليه السلام. فذكر الفقهاء أن حكم استعمال مياه الآبار في ثمود غير بئر الناقة محرم، لا يدل على أنها ليست بماء طهور، هي تبقى على وصف الماء الطهور، لكن يحرم استعمالها لورود الحديث فيها بعينها وذاتها. وإن تغير بمكثه أي بطول إقامته في مقره وهو الآجن لم يكره، لأنه صلى الله عليه وسلم توضأ بماء آجن. وحكاه ابن المنذر إجماع من يحفظ قوله من أهل العلم سوى ابن سيرين. أو بماء أي بطاهر يشق صون الماء عنه من نابت فيه وورق شجر وسمك وما تلقيه الريح أو السيول من تبن ونحوه. طبعا هنا في الماء الآجن استدل بهذا الحديث، وذكر أن ابن المنذر حكاه إجماعا. طبعا الذين حققوا الكتاب قالوا هذا الحديث لم يوجد بهذا اللفظ، وذكروا أن الحديث الوارد حديث عروة بن الزبير في قصة أحد، فقال وسعى علي بن أبي طالب إلى المهراس فأتى بماء في مجنة، فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يشرب منه فوجد له ريحا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ماء آجن، فتمضمض منه، وغسلت فاطمة عن أبيها الدم. طيب الآن الإجماع حكاه ابن المنذر مستندا إلى ماذا؟ أيوة، إلى الحديث. طيب الحديث ذكروا أن الحديث أنه لم يرد فيه الوضوء. أحسنت. وهنا قاعدة، وهي أن الإجماع قد يكون المستند الأصل فيه حديث ضعيف، ولكن نجد آثارا موقوفة على الصحابة أو عمومات نصوص من القرآن والسنة يمكن أن يستند إليها الإجماع، وهذا كثير. هذا مثال. وعندك إلا ما تغير لونه أو طعمه أو ريحه في حديث الماء طهور لا ينجسه شيء، حديث صحيح في السنن، يعني حديث صحيح في السنن وليس في الصحيح. الزيادة هذه من حديث أبي أمامة إلا ما تغير لونه أو طعمه من حديث أبي أمامة ضعيفة، والحفاظ من المحدثين على تضعيفها، والإجماع عليها أن الماء إذا تغير طعمه أو لونه أو ريحه فهو غير طهور، فهو نجس.
تجد مثلا في حديث كل قرض جر نفعا فهو ربا، حديث ضعيف والإجماع قائم على أن القرض الذي يجر نفعا بعضهم قيده للمقرض فهو ربا. حديث مثلا أقيلوا ذوي الهيئات عثراتهم إلا الحدود فيه ضعف والإجماع منعقد على العمل به، وغير ذلك من الأحاديث. فالمقصود أنه إذا ورد معك أن الحديث ضعيف أو وجد أن الحديث ضعيف وقام الإجماع على معنى الحديث فليس معناها أن هذا المستند الوحيد له، بل هناك عمومات من نصوص الكتاب والسنة وآثار من فعل الصحابة رضي الله عنهم ومن العمل الجاري بين العلماء على هذا. ابن المنذر حكاه إجماعا في كتابه إيش؟ الإجماع. أي نعم، هذا كتاب مهم لابن المنذر اسمه كتاب الإجماع. تفضل. سوى ابن سيرين أو بما أي بطاهر يشق صون الماء عنه من نابت فيه وورق شجر وسمك وما تلقيه الريح أو السيول من تبن ونحوه وطحلب، فإن وضع فيه قصدا وتغير به الماء عن ممازجة سلبه الطهورية. هذا في أنواع الماء المتغير، في طارئ التغير، وذكرنا لكم قبل قليل الطوارئ 5 و6، بعضهم يفرد المجاورة وبعضهم يجعلها متعلقة بالتغير. فقلنا هنا يقول تغير بطاهر يشق صون الماء عنه، قال كره ولا لم يكره؟ سيقول في بيان الحكم لم يكره. طيب ما هو سبب عدم الكراهة؟ المشقة. ولذلك من المهم، وأيضا إن شاء الله نفعل هذا، أنه في نهاية كل باب من الأبواب نحاول أن نحصر القواعد الأصولية والفقهية والضوابط التي وردت معنا في الباب وأصول الاستدلال في الباب. يعني مثلا في باب المياه بعد أن ننتهي منه ونمر على مسائله سيظهر أن معنا هناك قواعد فقهية، فهنا قاعدة المشقة، والمشقة تجلب التيسير. سيرد معنا في نهاية الباب قاعدة اليقين لا يزول بالشك، وسيرد معنا ضوابط أخرى متفرقة يشير إليها المصنف، وسيرد معنا أصول الاستدلال. يعني مثلا إذا جئت إلى حديث الماء طهور لا ينجسه شيء، حديث بئر بضاعة وحديث القلتين، هما أصل يستدل بهم العلماء في باب المياه، حديث القلتين وحديث بئر بضاعة. قال هنا بطاهر يشق صون الماء عنه. قال الطاهر الذي يشق صون الماء عنه نوعان، نوع لا يوضع قصدا ونوع يوضع قصدا. فالذي لا يوضع قصدا أشار إليه بقوله من نابت فيه وورق شجر وسمك وما تلقيه الريح أو السيول من تبن ونحوه وطحلب، هذا لا يوضع قصدا. النوع الثاني ما وضع قصدا، قال فإن وضع فيه قصدا. طيب يشترط أن يكون موضوعا قصدا أو يقيد الوضع قصدا بقيد مهم، وهو أن يكون الواضع إيش؟ عاقل أو مميز، عاقل أو مميز. فإذا كان يعني مجنونا أو غير مميز فلا أثر لقصده، لأنكم تعرفون المجنون وغير المميز لا أثر لقصده. قال فإن وضع فيه قصدا وتغير به الماء عن ممازجة سلبه الطهورية. تفضل. أو تغير بمجاورة ميتة أي بريح ميتة إلى جانبه فلا يكره. قال في المبدع بغير خلاف نعلمه. أو سخن بالشمس أو بطاهر مباح ولم يشتد حره لم يكره، لأن الصحابة رضي الله عنهم دخلوا الحمام ورخصوا فيه، ذكره في المبدع. ومن كره الحمام فعلة الكراهة خوف مشاهدة العورة أو قصد التنعم بدخوله، لا كون الماء مسخنا. طيب ذكر هنا أيضا صورة من صور طارئ التغير بمجاورة ميتة. قلنا ممكن نجعله ضمن التغير، ممكن نفرد بالمجاورة، لأن ذكرنا قبل قليل مجاورة المقبرة ومجاورة الميتة ذكرها هنا. قال بريح ميتة إلى جانبه، قال فلا يكره. طيب لو تأثر بمجاورة الريح، تأثر الطعم أو اللون بمجاورة الرائحة، يكره. إن تأثر فالمذهب يرون أنه يكره، لأنهم قالوا أو تغير بمجاورة ميتة أي بريح ميتة إلى جانبه فلا يكره، ويكره إن تأثر بها في الطعم واللون. هو قال لا يكره إذا تغير في إيش؟ بمجاورتها بالريح
بريح ميتة، يعني عندنا الطعم واللون والرائحة، فالرائحة ولو تغيرت الرائحة لا يكره، لكن يفهم من هذا أنه إذا تغير الطعم واللون فيكره. اتضح المقصود هنا؟ المقصود اللي يريد وش هو؟ أن المصنف هنا قال التغير بمجاورة ميتة قد يكون إما تغير في الرائحة فهو الذي لا يكره، لكن لو كان التغير في الطعم أو في اللون فإنه يكره. ثم ذكر في التسخين الماء المسخن بشمس أو بطاهر، فقال إذا سخن بالشمس أو بطاهر مباح ولم يشتد حره، فوضع هنا في الطاهر الذي يسخن به الماء وضع قيدين: القيد الأول أن يكون مباحا فخرج بذلك المغصوب، والقيد الثاني أن لا يكون شديد الحرارة، فلو كان شديد الحرارة فسيحكمون بالكراهة. قال لم يكره لأن الصحابة رضي الله عنهم دخلوا الحمام ورخصوا فيه، ذكره في المبدع. طيب، ورد عن بعض الصحابة وعن بعض السلف أنهم كرهوا الدخول إلى الحمام. قال ومن كره الحمام فعلة الكراهة أحد أمرين: إما خوف مشاهدة العورة أو قصد التنعم بدخوله، لا كون الماء مسخنا. قال هنا فإن اشتد حره أو برده كره لمنعه كمال الطهارة، لمنعه كمال الطهارة. إذن فهنا المصنف رحمه الله ذكر جملة من الطوارئ المتغيرة، فذكر حتى يكون الحديث يعني متصلا، ذكر التغير بغير ممازج كقطع الكافور بالملح المائي، وبين أن هذا المتغير بها مكروه. ثم ذكر في التسخين المسخن بالنجس وقال مكروه. ثم ذكر في المجاورة الماء الذي يكون بالمقبرة وببقلها وشوكها ما حكمه مكروه. ثم ذكر في الاستعمال استعمال ماء زمزم، وفرق في استعماله بين استعماله في رفع الحدث وفي إزالة الخبث، فأجازه في رفع الحدث بدون كراهة ومنعه في إزالة الخبث. ثم ذكر في التغير بطول المكث، وبين أن حكم التغير بالمكث لا يكره. ثم ذكر أيضا في التغير بما يشق صون الماء عنه، وذكر أنه غير مكروه. وأيضا بمجاورة ميتة إذا تغيرت رائحته فقط فهو غير مكروه. ثم ذكر في التسخين المسخن بالشمس أو بطاهر إذا كان مباحا ولم يشتد حره فإنه غير مكروه. نعم، تفضل. لا كون الماء مسخنا، فإن اشتد حره أو برده كره لمنعه كمال الطهارة. وإن استعمل قليل في طهارة مستحبة كتجديد وضوء وغسل جمعة أو عيد ونحوه، وغسلة ثانية وثالثة في وضوء أو غسل كره، للخلاف في سلبه الطهورية. فإن لم تكن الطهارة مشروعة كالتبرد لم يكره. جميل. ذكر هنا الاستعمال طارئ الاستعمال، قال إن استعمل قليل في طهارة مستحبة، ثم ذكر المثال كتجديد وضوء وغسل جمعة. طبعا ضبطوا التجديد الوضوء أو قيدوه بأن يكون صلى به، بأن يكون قد صلى به. وغسلة ثانية وثالثة في وضوء أو غسل، قال كره للخلاف في سلبه الطهورية. وهذا أحد المواضع التي يستدل ويبين لك أن فقهاء الحنابلة يستدلون لحكم الكراهة بوجود الخلاف، يعني يحكمون على الشيء بأنه مكروه لوجود إيش؟ لوجود الخلاف فيه. ثم قال تفضل خروجا من الخلاف. نعم، قال هنا للخلاف في سلبه الطهورية. قال فإن لم تكن الطهارة مشروعة كالتبرد لم يكره. فأراد أن يبين هنا أن الطهارة إما أن تكون طبعا واجبة، مستعمل في طهارة واجبة، فما حكمه لو كان عندنا ماء طهور مستعمل في طهارة واجبة؟ طاهر. مستعمل في طهارة مستحبة؟ طهور إيش؟ مكروه. مستعمل في إزالة النجاسة؟ نجس إذا انفصل غير متغير. مستعمل في غير طهارة ولا إزالة نجاسة كالتبرد فهو طهور. نعم. صلى. وإن بلغ الماء قلتين، تثنية قلة وهي اسم لكل ما ارتفع وعلا، والمراد هنا الجرة الكبيرة من قلال هجر، وهي قرية كانت قرب المدينة. طبعا وليست هجر الأحساء، هجر هنا قرية قرب المدينة، فهي في تشابه في الأسماء، وليست هجر الأحساء اللي هي بعضهم يقول البحرين أو الأحساء حاليا.
وقد ورد التشبيه بها في الحديث الصحيح: فإذا نبقها كقلال هجر. فمقصود النبي صلى الله عليه وسلم في التشبيه بهذا هجر الأحساء، وأما هجر المراد هنا فهي هجر قرية قرب المدينة. تفضل. وهو الكثير اصطلاحا، وهما أي القلتان 500 رطل بكسر الراء وفتحها، عراقي تقريبا فلا يضر. طبعا هذه اللي الآن يقرأها الشيخ من المسائل المهمة التي بنى عليها فقهاء الحنابلة وغيرهم كثيرا من الفروع المندرجة، وهي حد الماء الكثير. فهم يقولون إذا كان قلتين فأكثر فهو كثير، وإن كان دون القلتين فهو قليل. طيب، فإذا كان قلتين فأكثر فإما أن تخالطه النجاسة التي تخالطه إما أن تكون بول الآدمي وعذرته المائعة، وإما أن تكون غير ذلك. فعلى قول المتقدمين من الفقهاء المذهب إن كانت بول الآدمي وعذرته المائعة فهي تغير الماء مطلقا قليلا أو كثيرا فوق القلتين أو دونها. وأما على قول المتأخرين وهو المعتمد في المذهب فأنه إذا كان فوق القلتين فلا يتغير إلا بالتغير أحد الأوصاف الثلاثة، سواء المخالط له بول الآدمي وعذرته المائعة أو غير ذلك. ظاهر. وأما إذا كان الماء دون القلتين فينجس، نعم، فينجس بمجرد الملاقاة. طبعا بعضهم يقول لا ينجس الماء إلا بالتغير، هذه رواية أخرى في المذهب اختارها شيخ الإسلام، قلتين ولا أكثر لا ينجس إلا بالتغير، خالط نجاسة آدمي ولا غير نجاسة الآدمي. وهما أي القلتان 500 رطل بكسر الراء وفتحها، عراقي تقريبا فلا يضر نقص يسير كرطل ورطلين، 446 رطلا، 3 أسباع رطل مصري، 177 رطل دمشقي، 89 رطل حلبي، 80 رطلا وسبعان ونصف سبع رطل قدسي. فالرطل العراقي 90 مثقالا، سبع القدسي وثمن سبعه، وسبع الحلبي وربع سبعه، وسبع الدمشقي ونصف سبعه، ونصف المصري وربعه وسبعه. نعم. طبعا هذه التقديرات قد لا يوجد في الواقع الآن منها شيء، والعلماء يقدرون القلتين يقولون بالمساحة ذراع وربع بذراع الرجل المعتدل طولا وعرضا وارتفاعا، ذراع وربع بذراع الرجل المعتدل طولا وعرضا وارتفاعا، وهي بالصاع 93.75 صاع، وباللتر 191.25 لتر. هذا تقدير القلتين بما نفقهه الآن. فنقول القلتين ذراع وربع بذراع الرجل المعتدل، هذا مساحة طولا وعرضا وارتفاعا، وبالصاع 93 و3/4 الصاع، وباللتر 191.25 اللتر، 191.25 اللتر. هو تكلم الآن عن القلة وعرفها وبين مقدارها بالمقادير القديمة، سيتكلم الآن عن حكم الماء الذي يتأثر بهذا التحديد. تفضل. فخالطته نجاسة قليلة أو كثيرة غير بول آدمي أو عذرته المائعة أو الجامدة إذا ذابت فلم تغيره فطهور، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا بلغ الماء قلتين لم ينجسه شيء، وفي رواية لم يحمل الخبث. رواه أحمد وغيره، وقال الحاكم على شرط الشيخين وصححه الطحاوي. وحديث إن الماء طهور لا ينجسه شيء، وحديث الماء لا ينجسه شيء إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه، يحملان على المقيد السابق. يعني كان البهوتي رحمه الله يقول دليلنا على هذه المسألة حديث القلتين، فكان المعترض جاء وقال: طيب ماذا تقولون في حديث الماء طهور لا ينجسه شيء؟ قال: نحن نجيب عليه فنقول يحمل على المطلق يحمل على المقيد، فالإطلاق الوارد في حديث الماء طهور لا ينجسه شيء يقيده حديث إيش؟ القلتين. نعم. بوروده في بعض ألفاظ الحديث، ولأنها كانت مشهورة الصفة معلومة المقدار. قال ابن جريج: رأيت قلال هجر فرأيت القلة تسع قربتين وشيئا، والقربة 100 رطل بالعراقي، والاحتياط أن يجعل الشيء نصفا، فكانت القلتان 500 بالعراقي. أو خالطه البول أو العذرة من آدمي ويشق نزحه كمصانع طريق مكة، فطهور ما لم يتغير. قال في الشرح: لا نعلم فيه خلافا. ومفهوم كلامه أن ما لا يشق نزحه ينجس ببول الآدمي أو عذرته المائعة أو الجامدة إذا ذابت فيه ولو بلغ قلتين. مصانع طريق مكة هذه برك كانت على طريق الحجاج إلى مكة، هذا معنى مصانع طريق مكة، يعني برك كبيرة
كانت موجودة على طريق مكة يرونها الحجاج ويشاهدونها ويمثلون بها، والإمام أحمد رحمه الله كانت موجودة في زمنه وهو ذكرها، يعني ذكرها الإمام أحمد. نعم. طبعا هنا أول مخالفة للحجاوي لمعتمد المذهب، وهو أول تعقب للبهوتي. تفضل. ومفهوم كلامه أن ما لا يشق نزحه ينجس ببول الآدمي أو عذرته المائعة أو الجامدة إذا ذابت فيه ولو بلغ قلتين، وهو قول أكثر المتقدمين والمتوسطين. قال في المبدع: ينجس على المذهب وإن لم يتغير، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه يرفعه: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه، متفق عليه. وروى الخلال بإسناده أن علي رضي الله عنه سئل عن صبي بال في بئر فأمرهم بنزحها. طبعا هنا تجد أنه استدل، وهذه مسألة أصولية لها علاقة بأصول الإمام أحمد رحمه الله، استدل بأثر الصحابي. وروى الخلال بإسناده أن عليا رضي الله عنه سئل عن صبي بال في بئر فأمرهم بنزحها. هذا أصل من أصول الإمام أحمد منصوص عليه في أصوله الأربعة، أنه من أصوله الأخذ بأقوال الصحابة ولا يعدل عن أقوالهم إلى أقوال غيرهم متى وجد في المسألة قول لهم. وعنه أن البول والعذرة كسائر النجاسات فلا ينجس بهما ما بلغ قلتين إلا بالتغير. قال في التنقيح: اختاره أكثر المتأخرين وهو أظهر. انتهى. لأن نجاسة بول الآدمي لا تزيد على نجاسة بول الكلب. نعم. طبعا وهذا هو قول المالكية واختاره ابن تيمية رحمه الله وقول الظاهرية وغيرهم في هذه المسألة. فتجد هنا أن البهوتي رحمه الله تعقب صاحب الزاد. صاحب الزاد كان يفرق فيما فوق القلتين بين بول الآدمي وعذرته المائعة وبين سائر النجاسات، فيقول بول الآدمي وعذرته المائعة تنجس الماء حتى وإن كان فوق القلتين، قال حتى وإن كان فوق القلتين. طبعا هذا قول المتقدمين. جاء البهوتي قال لا، قال: وعنه أن البول والعذرة كسائر النجاسات، فإذا كان الماء فوق القلتين لا ينجس إلا بالتغير، سواء المخالط له بول الآدمي وعذرته أم غير ذلك من النجاسات. ورجحه بتحقيق صاحب التنقيح وهو المرداوي، قال في التنقيح: اختاره أكثر المتأخرين وهو أظهر. تفضل. ننهي بهذه المسألة ونقف على النوع الثاني. تفضل. ولا يرفع حدث رجل وخنثى طهور يسير دون القلتين خلت به كخلوة نكاح امرأة مكلفة ولو كافرة لطهارة كاملة عن حدث، لنهي النبي صلى الله عليه وسلم أن يتوضأ الرجل بفضل طهور المرأة. رواه أبو داود وغيره وحسنه الترمذي وصححه ابن حبان. قال أحمد في رواية أبي طالب: أكثر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولون ذلك، وهو تعبدي. وهذا من الطوارئ التي ذكرناها، وطارئ الخلوة. الخلوة التي تحصل بالماء، طبعا إما أن يخلو بالماء رجل فلا أثر لخلوته، وإما أن يخلو به صبي فلا أثر لخلوته، وإما أن تخلو به مرأة. فالمرأة هذه لها قيود، قال: أن تكون مكلفة، وأن يكون يسير، واليسير يعني دون القلتين، وأن تنفرد به اللي هو عبارة قوله كخلوة النكاح تنفرد به، وأن يكون لطهارة كاملة، وأن تكون هذه الطهارة عن حدث. هذه قيود. ولذلك قوله: ولا يرفع حدث رجل وخنثى. فلو كان هذا الماء الذي خلت به المرأة استعملته أنثى يرفع حدثه ولا ما يرفعه؟ يرفع، لأن معنى قوله ولا يرفع حدث رجل يعني أنه يرفع حدث الأنثى. وخنثى وطيب، وفي إزالة الخبث يزيل الخبث ولا ما يزيله؟ يزيل الخبث، يزيل الخبث. هذه قيود مهمة لابد أن تفقه. مفهوم المنطوق لما قال ولا يرفع حدث رجل وخنثى فهم منه أنه يرفع حدث الأنثى، ولما لم يتعرض للخبث فهم منه أنه يزيل الخبث. نعم. استدل على ذلك بحديث النبي صلى الله عليه وسلم أن نهى أن يتوضأ الرجل بفضل طهور المرأة. طبعا هذه المسألة فيها رواية عن الإمام أحمد أخرى، وهو أنه طهور يرفع الحدث مطلقا، ويستدلون بحديث ميمونة وغيرها. حديث ميمونة ما هو؟ كانت تتوضأ هي والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد يغترفان منه جميعا. طيب على ماذا سيحملون هذا النهي؟ الذين يقولون بالجواز أو بكونه طهور، أي يحملون على التنزيه اللي هو نهي أن يتوضأ الرجل. تفضل. أيوة، هذا من إجابات الحنابلة. أحسنت،
هذا من إجابات الحنابلة في المذهب، يقولون أنتم تستدلون بحديث ميمونة، وحديث ميمونة كان النبي صلى الله عليه وسلم معها ونحن قيدناه. ولذلك تجد أن الحنابلة وإن أوردت عليهم إيراد فهم سيجيبون عن إيرادك هذا، لكن نحن نذكر الآن القول الثاني، ماذا يجيبون عن حديث